السعلة ما عم تروح أسبوع واثنين وثلاثة والقصة صار بدها دواء التهاب. وفعلا هي أخذت دواء الالتهاب من هون، يعني المضاد الحيوي أو الصاد الحيوي، والسعلة اختفت. هل هذا الحكي معناه أنه كان لازم من الأول يتم تناول المضادات الحيوية لأي نزلة برد أو جريب أو نوبة إنفلونزا ولا لا؟ بهذا الفيديو رح أحكي ليش السعلة بتستمر وبتعلق على الواحد والأعراض التنفسية ما بتروح مباشرة، وإيمت لازم نعمل شيء أكثر من إنه نحن بس نراقب. للي ما بيعرفني، أنا الدكتورة مرح سكر، حاصلة على البورد الأمريكي بالأمراض الباطنية، وأعمل في ولاية كاليفورنيا. وإذا شو ما كان سبب السعال، إذا استمر أكثر من أسبوعين ل3 أسابيع، فهذا سبب إنه نحن نطلب صورة أشعة. أما بالنسبة لاستخدام المضاد الحيوي، بالأول خليني أحكي شو هي أسباب السعال الشائعة. أشهر سبب للسعال هو التهابات التنفسية العلوية، التهاب البلعوم، التهاب الرئة، والأسباب بتختلف. 3 العوامل الممرضة المعروفة على سطح الكرة الأرضية هي إما فيروسات، جراثيم، أو فطور. الفيروسات هي الأشيع على الإطلاق، وهي الأشيع وجوداً، وحجمها خفيف مثل ما مبين بالصورة، بتنتقل بسهولة بين الأشخاص، بين الأسطح، من الأيادي لما ما بنغسل إيدينا. الجراثيم تقيلة، ما بتنتقل بسهولة وما بتحدث الالتهاب بسهولة، بده الواحد شوي يكون عنده خلل بالمناعة نتيجة الحمل، التقدم بالعمر، لحتى يصير عندي فعلاً التهاب جرثومي. والفطور، واللي هي السبب الأقل شيوعاً بكتير إنها تحدث لي الالتهاب. وفطريات رح ركز بالمقارنة بين الجراثيم لما تسبب الالتهاب والفيروسات. الفيروسات بما إنها خفيفة تنتقل بسهولة، هي حتى جوات الجسم خفيفة، يعني بتلاقي الشخص المقرب بسبب فيروسي عنده أعراض بالحلق، عنده حرارة، عنده وجع بالمفاصل، عنده عيون محمرة ومحتقنة، عنده سعال غالبا بيكون ناشف. في معايير معينة بتوجه أنه هذا الالتهاب غالبا فيروسي. الالتهاب الجرثومي بما أنه الجراثيم تقيلة بتكون متوضعة بمكان معين، يعني إذا في التهاب بلعوم بتلاقي معظم الأعراض هي بالبلعوم بس. وجه الالتهاب الفيروسي عادة ما خطير، 2-3 وبيروح. الخبر المهنه منيح إنه ما في علاج نوعي، يعني لما بيكون السبب بكتيريا وجراثيم تمام ممتاز، صادات حيوية ياخذ الشخص أموكسيسيلين مع كلافيولونيك أسيد اللي هو الأوجمنتين، أو بياخذ أزيترومايسين. نحن في جرثوم وفي مضاد حيوي عم يهاجم الجرثوم. بس لما بيكون الفيروس هو اللي سبب الالتهاب أو الإنتان، ما في الحقيقة مضاد فيروسي إلا ما قل وندر لفيروسات متعددة، مثل وحدة منها الإنفلونزا، وفعاليته ما كتير مثبتة، ولازم يتاخد بأول 24 ساعة، أول 24-48 ساعة اللي هو التامي فلو. وإن أخذ وإن ما أخذ الجسم غالبا رح يمشي بنفس السير. طيب شو السر تبع إنه السعلة بتستمر وبعد كام يوم واحد بياخد مضاد حيوي بتختفي وبتروح؟ اللي بيصير إنه هو بعد انتهاء الفيروس، بعد ما بيموت، بعد ما بيخلص الحرب اللي صارت بينه وبين المجاري التنفسية، الحقيقة حالة الاريتيشن أو حالة التهيج اللي صارت بالقصبات وبالشعب الهوائية بتبقى مستمرة. يعني هي الليفات أو الأهداب اللي طالعة من الخلايا بالمجاري التنفسية بضل فيها حالة بقايا المعركة، يعني إزالة آثار العدوان، بتضل متهيجة لفترة، وهذا التهيج هو اللي بيسبب لي السعال. الوسائط الالتهابية اللي بتنفرز وبتعمل لي التهيج كمان لسه موجودة بالخلايا، وممكن تستمر هاي السعلة ببعض أنواع الالتهابات ل100 يوم، مثل السعال الديكي. السعال الديكي قد يترك الشخص، هو بيشفى وبيطيب، ولكن السعلة بتضل لمدة up to 100 يوم. شو لازم يعمل الشخص؟ أول شيء لازم يعمل صورة أشعة. الهدف إنه نحن نعمل صورة صدر. أول شيء نشوف إذا هل الالتهاب القصبات أو الطرق الهوائية العلوية انتقل وصار طرق هوائية سفلية، بمعنى صار التهاب بالنسيج الرئوي أو بالبرانكين الرئوي. هي ذات الرئة اللي صارت هل هي جرثومية ولا فيروسية؟ وبيرجع هذا الموضوع ينطرح لحاله. أو غالبا بمعظم الأحوال تطلع صورة الأشعة الطبيعية،
لأنه الموضوع التهاب فيروسي بالطرق الهوائية العلوية، وهذا ما بيعطيني أي إشارة على صورة الصدر. والمقولة الشائعة الموروثة بالطب بيقولوا: اسمعوا جعجعة ولا أرى طحينا، اللي هو على صورة الأشعة نحن ما بنشوف أي موجودات اللي هو بيشبهوها بهي المقولة بالطحين تثبت إنه أنا عندي ذات رئة. ولا من أسباب السعال الأخرى اللي بتخلي الشخص يقعد ياخذ المضاد الحيوي وهو ما رح يستفيد منه أسباب تانية للسعال، من أهمها تأثير جانبي للأدوية. في أدوية من تأثيراتها الجانبية السعال، وعلى رأسها ومن أشهرها أدوية الضغط الأيس أو مثبطات الخميرة المضادة للأنجيوتنسين مثل ليزينوبريل، كابتوبريل. أي دواء من هاي المجموعة ينتهي غالبا ببريل، بريل. هدول الأدوية من تأثيراتهم الجانبية إنه بيعملوا سعال. والشيء اللي كتير بحب الناس تعرفه إنه مو ضروري يعملوا سعال من أول حبة. يعني ممكن الشخص يكون له 20 سنة عم ياخد الليزينوبريل، بس هلأ عمل له سعال وما كان يعمل له من قبل. فإذا ما في اشتباه بإنتان أو التهاب، أول شغلة بنعملها بنوقف الليزينوبريل وبنراقب هل السعال يا ترى اختفى ولا لساته، وإذا فعلا أثبتنا أنه بسببه يتم استبدال الدواء بدواء تاني ما بيأثر، ما بيعمل لي سعال. وغالبا يتم استبدالهم بجروب تاني من الأدوية هن حاصرات مستقبلات خميرة الأنجيوتنسين الأربس. من الأسباب الشائعة الثانية للسعال هو الربو. في ناس ما مشخصة ربو، بيكون الربو بيجي لعندها على هيئة بس سعال متقطع. نوع من أنواع الربو هو عبارة عن سعال بيروح وبيجي حسب المؤرجات أو حسب التريجرز اللي بتعمل نوبة الربو عند الشخص. التهاب القصبات المزمن اللي بيصير عند المدخنين، وهو مرحلة ما قبل COPD أو التهاب القصبات الساد المزمن اللي بيصير بالمراحل الأخيرة للتدخين، بيكون عبارة عن سعال صباحي غالبا مصحوب بقشعة. من الأسباب الشائعة للسعال كمان الارتجاع المريئي أو القلص المريئي، بيكون عصارة المعدة عم تطلع وتعمل تخريش للمجاري التنفسية فبتسبب السعال. أسباب السعال متلازمة التقطير الأنفي. هو الحقيقة لما بيصير عصارة الأنف أو مفرزات من الأنف بيتم ارتجاعها، بتنزل وبتنقط على البلعوم الأنفي والبلعوم الفموي وبتعمل التخريش بعدين، وبالتالي بتسبب لي السعال. في 7 علامات أو 7 أعراض إذا تواجدوا مع السعال لازم نعمل صورة الأشعة من أول ما بيبدأ أعراض السعال. شو هن هدول ال7 علامات وشو الهدف منهم؟ الهدف إنه نعمل صورة أشعة نتأكد إنه لا في نيومونيا اللي هي ذات الرئة أو الانفكشن الالتهاب وصل للنسيج الرئوي، أو إنه يكون التشخيص تماما مختلف، تكون القصة مو قصة التهاب، تكون ورم أو خباثة أو سرطان. إذا عندي شخص عالي الخطورة، شخص مدخن لسنوات، أو إذا عندي قصة نقص وزن مثلا، التهاب الإنفلونزا أو الالتهاب القصبات الفيروسي ما بيعمل نقص وزن، بس كان عندي نقص وزن لازم ضروري جدا أشعة وحتى ممكن طبقي محوري. إذا كان في قشع مدمى عما يخرج مع هذا السعال، إذا كان في حرارة مستمرة، إذا فحص الصدر بالسماعة فيه إشارات توحي بوجود نمونيا، يعني سمعنا أصوات صدر غير طبيعية. أكيد طبعا إذا في ضيقة نفس، ولما عم نحكي في ضيقة نفس، في وزيز، هي نحن ما عدنا عم نحكي عن عرض مجرد السعال. أما بس إذا شغلة سعال ووجع حلق فبينطبق عليه اللي حكيناه بالأول، وصورة الأشعة ممكن جدا ما تنعمل بأول لقاء. صديقتي أو مريضتي اللي أخذت المضاد الحيوي وفعلا هي راح السعال بعد ما أخذت المضاد الحيوي، هو الحقيقة أنه هذا السعال بده يروح إن أخذت المضاد الحيوي أو حتى ما أخذته، لأن عدت فترة الأيام اللي بيحدث فيها ما يسمى السعال ما بعد الالتهاب الفيروسي. الهدف من هي التوعية هو التقليل من استهلاك المضادات الحيوية بغير داعي. المضادات الحيوية موجودة ومتوفرة بأمريكا وبأوروبا، بتخيل أنه لازم تتاخد بوصفة طبية. بالبلاد العربية ممكن تتاخد over the counter من أي صيدلية. بس بالآخر شو نتيجة أنه الواحد ياخد مضاد حيوي؟ ما أنه لازم ترتفع المقاومة،
بيصير كتير بينشأ عندي سلالات بكتيريا كتير صعب ضبطها وصعب علاجها وما بتتشخص بسبب انتشار استعمال هاي المضادات الحيوية. هاي بالنسبة للمجتمع وبالنسبة للبكتيريا. بالنسبة للشخص نفسه في كتير من هاي المضادات الحيوية إلى تأثيرات جانبية أو إلى تأثيرات متداخلة مع أدوية تانية عم ياخدها الشخص، أو لا سمح الله حساسية. ونot very uncommon، يعني ليس غير شائع أبدا أنه نحن نبدأ بمضاد حيوي ما لنا متأكدين إذا لازم ولا ما لازم، ويومين 3 بنكون حللنا للمريض يطلع عنده قصور كلوي، فبنكون بشي منصير بشي. تحبوا تشاركوني تكتبوا لي بالكومنتات شو أطول فترة ضليتوا عم تسعلوا فيها بعد التهاب فيروسي وبعدين راحت. كانت معكم مرح سكر، حاصلة على البورد الأمريكي، أعمل بولاية كاليفورنيا كطبيبة مشفى وطبيبة عيادة الأمراض الباطنية. إذا حبيتوا الفيديو اعملوا شير لأصحابكم اللي بيتساءلوا كتير عن السؤال، حطوا لايك واعملوا سبسكرايب للقناة. رح نحكي بكل حلقة عن عرض شائع والناس كتير بتتساءل عنه،